السلام عليكم، مرحبا بكم. فيديو جديد. اليوم بغيت نعطيكم فكره على لوازم ديال البيبي، سورتو لي صاك ديال اللي كتحتاجو باش كتهزو معاكم فاش كتخرجوا. بالنسبه لي انا هذا كنهزو فاش كنكون غادا بيكنيك، رحله، مهم نهار كامل اولا سفر. كنحتاجو هكا كندير فيه البوشونج لاكوش كيهز ليا كلشي. اوسي فيه لي كوش هنايا باش كديروا فيه لي كوش اولا لي نيمون لي كوطون، مهم لكم اختيار. اوسي هنايا كاين جيب ليكستيريور ديال الكاس ديال الماء عادي. هنا هاد الكاس كبير كما كتشوفوا كيهز كلشي، كبير بزاف. كاين حتى هذا كيف ما كتشوفوا هنايا تيحافظ على درجه الحراره ديال البيبرون باش كتحطوه هنايا، سوا بيبرون سوا هذا تيرمو بوكس ديال لاصوب اولا المهم الاختيار. فوالا هذا تيجي فيه حتى هو الكوش، بيبرون، كاس ديال الماء. فوالا انا هذا ما كنستعملوش بزاف حيت هذا بالنسبه ليا كافي. فوالا كيف ما كتشوفوا هذا يقدر تهزو حتى في لاكوسيت، تهزو فيه داكشي اللي تحتاجو، داكشي قليل. الا كنتو غاديين تخرجوا تمشاو اولا تمشيو تغداو اولا شي حاجه، مهم هكا كاين الشكل. اوسي كاين هنايا طابي ديال الشونج. فوالا كتكون هكا باش كتبدلو فيها البيبي في لافواتور اولا فاش كتكونوا خارجين. المهم كتكون هنايا بلاصتو. نكونوا انتهينا من هذا الصاك ونوريكم صاك اخر اللي صغار من هذا كنحتاجو انا فاش تنخرج خرجه بسيطه، سوبر مارشي ولا كنخرج هكا نتمشى مع البيبي. دونك كندير فيه لاكوش وشونج اولا بيبرون، كاس ديال الماء. فوالا حتى هو فيه بابي شونج باش كتبدلو البيبي، كيكون متناسق هنايا. هادشي اللي كاين فوق الصاك. اون بليس تري شيك، يعني ما كتحسيش بانك هازه شي حاجه، خفيف. واخا تهزي فيه ميم با تيرمو بوكس ديال لاصوب اولا، المهم انا كنهز فيه كلشي بالنسبه لخرجه بسيطه هكا، اولا تهز فيه كوتي ديال ولدي الا كنت غادي ندير كوتي على برا. دونك تنهز فيه الكوتي، لاكوش، غوشونج، بيبرون اولا القرعه ديال الماء ديالو اولا الكاس ديال الماء، المهم ولا تيتينوسي، يعني ما كيكونش ثقيل و تري براتيك. دونك ابري ندوزو للبرودوي ديال لا دوش، لي بارفان، لي نيمون، كريم هيدراتونط. بنبداو دابا جيل لافون. انا كنت كنستعمل هاد لاكام، مازال كنستعمل لي نيمون ديال هاد لاكام. كنت كنستعمل هاد لاكام في لي بروميي 6 موا. كنت كنستعمل جيل لافون ديال كاتي زوين، حيت بيو كنت كنستعملو الصراحه البري ديالو ما بين 120 110 على حسب لي باغا. سينو هذا حبستو في ابري 6 موا حبستو. هذا ما بقيتش تنحتاجو، دايوغ وليت كنغسل ليه وجهويديدات وداكشي، يعني كندوش ليه حيت تبارك الله بيبي ديالي دابا كبير. دونك وليت كنغسل ليه. هذا ما بقيتش كنطلو نيتوايونط ميسيلات، ما بقيتش كنستعملو. دزت لهذا اورياش بروميير كريم لافونت
تنستعملها صراحه حيت اقتصاديه زوينه، بري ديالها مناسب. هذه ما كنستعملهاش للشعر حيت ما جاتش ليا مع ولدي، دونك تنستعملها غير لو كور اولا تنوضيه ابخي لاكوش وداكشي فاش تنحيديه تنوضيه بها. دونك باش كتكون اقتصاديه وما كتسالاش دغيا. دونك بوغ لي شوفو انا جو بريفير فيدا هي الطوب بوغ لي شوفو. بيان سور غتكونوا كتعرفوها، هي نمبر 1 بوغ لي بيبي سورتو لي شوفو. انا جادور حيت جات ليا مع الشعر ديال ودي، ما كتحرشوش ما كتزيدوش. دونك سون كومونتير هادي زوينه بزاف، طوب الي طوب. اي بوغ لو شونج كنستعمل لينيمون ديال كاتي، حتى هو زوين على باز دو ويل دامونت. دونك زوين بزاف وكي ادغاتي او ميم طون. انا فاش كندير لينيمون ما تنديرش الكريم دو شونج حيت هذا كنمسح به بيبي بيان سور ماشي شي حاجه اخرى. دونك تنمسح به بالكوطون كاري على هذا الشكل. فوالا تنمسح به ما تنديرش الكريم دو شونج بيبونتين ولا بلاستين ولا ما عرفتش شنو كتستعملوا نتوما. انا كنستعمل بيبونتين مي ما كنديرهاش حيت هذا كافي، كنمسح به كنيطوي به او ميم طون حتى كيدغاطي. دونك ما كنحتاجش الكريم دو شونج، هذا كافي. اي فاش كنغسل عاد كندير الكريم دو شونج. ندوزو لي بيكار ابي بلس ومن لا يعرفها. هذه دي لا نيسونس واعره بزاف. اون فوا كتحسوا بلا بو تو يعني لو كور ديال البيبي كامل ماشي غير لو فيزاج وهذا. انتي ايريتاسيون انتي غراتاج. فاش كتحسوا بلا بو ديال البيبي سيش اولا تتقشر يعني هادي تدهنوها من بعد لا دوش ديريكتومون بعد لا دوش. لي بيكار ابي بلس اللي بغاها يصورها تاع السكرين باش يشريها. هي ما غالياش صراحه، حتى لو غاليه كتدي بزاف. ها هي لوفرتور 6 موا يعني حدها 6 موا. انا ها هي باقي عندي يلاه شي 4 موا يدي باش خديتها ولا قل. دونك تنديرها له ابري لا دوش توجور يعني زوينه بزاف، كتادغاطي وكتخلي لابو ديال البيبي كيف ما كنعرفوا ماشي زعما سوا بنت اولا ولد خاصهم يادغاطيو حيت لي بيبي كتكون عنده المناعه قليله. دونك ما تاكلش مزيان، ما تاكلش يعني كنا كنعرفوا البيبي في الاول تيكون عنده ايريتاسيون اولا تكون عنده لابو سيش. دونك خصنا نادغاطيو اوبليغاتوار بوغ موا اوبليغاتوار. اي فوالا هذا كوطون تيج جونسون. انا جو بريفير هادو لي سامبل على حقاش هادوك ديال لي بيبي بوغ زعما ديروهم على حساب لي بيبي ديري لهم هادوك غلاض من الجنب ارقاق من هنا. انا جادور هادو العاديين حيتاش كنيطوي لوغاي ديال البيبي غير من برا، ما تنبغيش ندخليه داكشي داخل. وهادوك ديال البيبي صراحه ماشي شي حاجه بوغ موا هادو سامبل زوينين. فوالا كاين اوسي الطلق دوكور. كاين انا تنستعمل هذا ديال جيلبير زوين حيت ما فيهش الريحه وداكشي. دونك صراحه ما كنتش كنستعملو بزاف. هذا استعملته غير واحد 6 موا حيتاش كان كيطيب ليا الولد كيطيب ليا ولدي من عنقو. دونك كنت كندير شويه بيان سور هادي وهذا من بعد حيت ما نديرلوش هذا على الطياب حيت بيان سور ما غيكونش فهمتي ما يكونش مزيان. دونك تندير هذا تنصبر شويه عاد تندير هذا باش كومسا ما يبقاش يضرو ولا ما يبقاش يحس بلابو ديالو تتحك. فوالا ندوزو لهذا كلوران. هذا وفريش بارفيمي. هذا انا واخا هما دايرين هنايا فين هي دايرين شوفو اي كور شوفو، انا ما كنديرهاش ليه سوغ لو كور حيت
توجور كاين الكول، واخا هما تيقولوا ما كاينش الكول، دونك كاين الكول شويه بيان سور. ما تنديرهاش على لو كور ديال البيبي، تديرها له غير في الحويجات في الشعر باش كتعطي ريحه زوينه. سي بون سي سا. مع مشيطه بيان سور، مع مشيطه كنشط ليه بها شعرو، فوالا تري دوس طبعا بزاف كنشط ليه بها شعرو. ومع هذا بيان سور ولا بلاش، يعني هذه مشيطه كنشط ليه بها شعرو حيت تبارك الله ولدي عنده الشعر. هادشي اللي كاين. وكاين هذا سيزو ديال لي زونغل، كنقطع عليه به الضفيرات ديالو بيان سور تنديزانفيكتيه هو الاول. عندي واحد ديزانفيكطون ماشي داك العادي بيان سور كيكون في لي فارماسي، تنشري تنديزانفيكتي توجور افون باش نحيد ليه الضفيرات، كنديزانفيكتيه. فوالا. le plus important thermomix باش تنعبو سخانه توجور. هذا يكون عندنا توجور هو او دو لي برينسيبو اولا دولي على حسب البيدياتر ديالكم اش نعطيكم. كي هذا موش بيبي حتى هو كنستعمل انا، كيعجبني هذا مانويل حيت هادوك الالكترونيك ماشي شي حاجه بصراحه. هذا كيعجبني مانويل براتيك ودغيا ما تنحتاجش انا شي حاجه زعما، ما تنحتاجش اني فوق باش كندير هذا مانويل، دونك كيجيني عادي. عندي بزاف من هادو تنبدلهم. فوالا هادشي اللي كاين. بوغ بيان سور بوغ لا كوش، انا كنت كندير لولدي بزاف ديال الكوش قبل، يعني بزاف ديال لي مارك. هذا هو الاخر اللي درت ليه زوين بزاف صراحه. تيقولوا ما تيخرجش في هذا وهذا، مي بوغ مو انا الوليد خاصو في الليل تيتبدل ليه دو فوا ولا اون فوا، يعني تتبدل ليه قبل ما ينعس مع 8 ولا 9 كتفيقي في الليل مع الزوج تتبدلي البيبي كومسا ما كيخرجش لي فويت ديال البيبي، ما كيفزقلكش البيبي. اما بالنسبه لي خليتيه من 9 حتى ل 7 الصباح اولا 8 الصباح بيان سور غادي يخرج ليه بيبي. دونك بوغ موا هذا الميور. كناخذ ليه هاد البلانط دودود زوينين بزاف، يعني رقاقين ما تيعمروش، واخا تيعمرو ما تيتقالوش على البيبي. وزعما جاو مع البيبي ديالي انا الحمد لله. هذا كنستعملو دوبوي 6 موا كنستعمل ليه هاد الدودود. هنايا بوغ باش غنبداو بلي بيبرون. انا هادي عندي 2 موا باش شريتها، لا مارك افنت، وتنغسلها بعد الشتاء هكا. افنت حتى هي تنغسلها من الداخل. اوسي الكاس ديال الماء هذا نو بليس، حتى هو ديال افنت. لا تاتين صراحه انا قررت نحيد لولدي لا تاتين. عندي هاد جوج، عندي وحده اخرى. هادي دوكو كتشعل الضو فاش كيكون طافي الضو في الليل، دونك كتشوفي البيبي ديالك فين داير راسو، واش الفوق ولا اليسار ولا اليمين. فوالا. وكاين هادو كلهم افانت صراحه تيعجبني انا افانت. داكشي اللي ولفت ليه في الاول ما بقاش يبدل ليا من بعد، بقيت ليه دونك على افانت. كاين هاد التيرموميكس حتى هو حتى نخلي فيه الماء سخون سورتو في الليل باش كندير ليه البيبرون ديالو. حتى في الخروج انا راه ما تنديش معايا بيبرون واجد بيان سور، تندي معايا التيرموميكس فيه الماء سخون قرعه الماء باش كنخلط. وهذا فيه تندي فيه الحليب، العبار ديال الحليب باغ اكزومبل 6 كويير 8 ولا فهمتي يعني اللي بغيتو. انا كندير بوغ موا تندير 8 دونك كنعمرهم هنايا بثلاثه. مثلا تنبغي نخرج من هنايا الحليب تنشد هادي واش ندور وكنخوي الحليب في البيبغون كنزيد الماء. كندير الماء عاد كنخوي الحليب باغد. فوالا بوغ موا انا
تندير هاد الحليب حيت عطاه ليا البيدياتر. الحليب اللي تيجي مع الولد، اللي تيجي مع ولدي هو هذا فيسولاك. جربت بريمالاك بروميوم حتى هو زوين مي سون غلوتين. انا قلبت هذا فيسولاك زوين بزاف، و زعما اوكان كومونتير، انا تيعجبني بزاف. اي بوغ دونتيفريس بروسا دون ديال ولدي، واخا عندنا جوج بنينات. دونك هذا تناخدو حيت سون فلور، ومع هاد لابروس هادي خديتهم من باغا ديجا حتى هما ديال دوس ناتور. هذا بيو. فوالا هادشي كاين. اي ندوزو لي بلا وداكشي لي كويير. بوغ مو انا بديت بهادو، بديت لولدي الماكله على 6 موا. دونك بديت ليه بهادو كيعطيوهم كي هاد لي كويير هكا تيتباعو بجوج مع بعضياتهم. اي هاد الطبسيل هذا الطبيسيل صراحه زوين بزاف. انا يعني كان عندي شوفو تيبان نقي زعما وتيبان مزيان يعني، وتنطحن فيه ساشو كنطحن فيه بالميكسور حتى هو كنطحن فيه، تندير فيه الكونبوط ولا شي حاجه وتنطحن غير فيه يعني ما كنطحنش شي حاجه اخرى حيت كيعجبني. انا جادوه نطحن في البلاستيك اولا شي حزاج، حسن من نطحن في الكاسرول اولا الحديد ولا شي حاجه بحال هكا. دونك الحديد مع الحديد سلطه يعني ماشي مزيان البيبي. هادو بوغ هادو صراحه درتهم ليه غير 9 موا 10 موا، حدهم 10 موا حيت داك ياخد كونتيتي كبر ما شاء الله. وليت تندير ليه هاد لاسيت هادي مع هادي ديالها ديال البلا، كندير فيها لي ليغوم سوتي اولا لي بلا، المهم اي حاجه اللي من غير لا سوب بيان سور لا نديرها هنا، اي لي بلا نديرهم هنايا. اي بوغ هادو مازال ما بديتش تنعطيهم، مازال ما بديتش تنعطيهم ليه حيت كيف ما كتشوفوا بوغ واقيلا 3 او 2 اي دمي. دونك تنكمل ليه غير بهادو. فوالا اي ماشي شي حاجه زعما مواتينو مقنعينو الحمد لله. هادشي اللي كاين. عندي اوسي طاسمو بوكس، واخا انا ماشي من النوع ديال كنطيب السوبه كتبات لولدي اولا كنطيبها له تتقيل حتى العشيه. دونك هذا كنت خديته على قبل لا كريش، تنصيفط فيه السوبه من الصباح حتى ل 12. فوالا كتبقى دافيه وسخونه يعني ما تحتاج تسخن على هذا الشكل ديال بادابول. هادشي اللي كاين مع اوسي البافيت، ولكن هذه ديال هذه كتعجبني انا حيت بابا كنعطيه ياكل بوحدو. دونك ما تنخافش يوسخ حوايجو بزاف، هو تيوسخ ولكن سي نورمال ما شاء الله يعني. المهم هو يتعلم ياكل وداكشي الحمد لله. دونك تنعطيه تنلبس ليه هذا وتنخليه ياكل ترانكيل. هادشي اللي كاين. اوسي لاشيز، فوالا ها هي لاشيز بيبي كير عاديه. انا كيعجبني جادور تو سكي سامبل، ما عزيزش عليا لي ترو شارجي يعني. هذه جاتني تري براتيك وزوينه. ندير فيها ولدي نخليه ياكل تما. بيان سور ما تنخليهش بوحدو، تاكل معاه حيت خفيفه حيت لاشيز خفيفه. اي لونفون اوسي تيكون خفاف تبارك الله ما شاء الله ابري ان ان. فوالا هادشي اللي كاين. هذا هو الفيديو ديال اليوم، كنتمنى يعجبكم. اوسي الا عجبكم المحتوى ديالنا ما تنساوش ديروا سبسكرايب تفعيل الجرس باش يوصلكم كل ما هو جديد. ونتمنى يكون عجبكم الفيديو عاوتاني. بيانتو.